أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المجرمين إن المجرمين إن المجرمين في ضلال وسعر. إن المجرمين في ضلال وسعر. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. إنا كل شيء خلقناه بقدر. إنا كل شيء خلقناه بقدر.